tout ce qui concerne la facture. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هي la facture وغادي نبداو بلا définition. La définition de la facture. La facture est un justificatif qui prouve qu'une opération commerciale a été réalisée. Cette opération est plus connue sous le nom d'acte de commerce. La facture est notamment un document comptable. En effet, la facturation permet de conserver une certaine traçabilité de la marchandise et de pouvoir la prendre en compte dans la comptabilité de l'entreprise. Ainsi, un bon suivi de facture garantit une bonne gestion de stock ainsi qu'une bonne gestion financière. غادي نوقفوا ان شاء الله في هذه لا ديفينيسيون غنحاولوا نشرحها شويه. لا فاكتور قال لك سي ان جوستيفيكاتيف، يعني شاك اونتربريز ولا شاك سوسيتي ملي كدير واحد لوبيراسيون خاص يكون عندها واحد الجوستيف على هذيك لوبيراسيون اللي دارت. هذاك الجوستيف كيتسمى فاكتور. فور اكزومبل يعني واحد لا سوسيتي كدير لاشا اي لا فون مارشوند، دارت واحد لاشا د مارشونديز واحد الفون مارشونديز، خاص يكون عندها واحد فاكتور على هذيك لاشا وعلى هذيك لا فون. هذاك لاشا ولا هذاك الجوستيف كيتسمى فاكتور ولا يتسمى اكت دو كوميرس. وقال لك لا فاكتور هي واحد الجوستيف اللي كيحتاجوا سيرفيس كونطابيليتي، يعني ملي ما كتكونش عندي لا فاكتور يعني ما عنديش بروف على واحد لوبيراسيون ولا داير. باش نكونطابيليزي واحد لوبيراسيون ضروري اون فاكتور، ولا فاكتور اوسي كتخلينا واحد لا تراسابيليتي ديال واحد لوبيراسيون اللي دارت. يعني ديما ملي كتكون عندي فاكتور عندي اون تراسابيليتي على واحد لوبيراسيون اللي دارت. اوسي لا فاكتور كتسهل لينا ولا كتخلينا تكون عندنا واحد البون جيستيون دو ستوك. يعني اشنو؟ مثلا عندي مثلا 50 ارتيكل بعت منهم مثلا 30 ارتيكل، عاد عندي 20 هذيك 30 ارتيكل درت لها واحد لا فاكتور. يعني ملي كنبغي نرجع نشوف لو ستوك عندي ولا ندير الجيستيون ديال لو ستوك كنلقى عندي واحد لا فاكتور فيها 30، يعني اوتوماتيكمون كنعرف بلي بقى عندي في لو ستوك 20 ارتيكل زعما نرجع ندير واحد لانفونتير ولا هذا. دونك لا فاكتور في هذا الكا هذه كتخلي لينا واحد التراسابيليتي، هذيك التراسابيليتي كتعاوننا لا جيستيون ديال ستوك. المهم فاهمين هنايا هاد النقطه فهمنا عليها. دوزيام بوين ندوزو ليها هي لي ديفيرون تيب دو فاكتور. غادي نبداو بلا فاكتور اوردينير. لا فاكتور اوردينير قال لك سي ان دوكيمون دو ناتور كوميرسيال اي كونتابل qui constate l'ensemble des prestations de services ou marchandises vendues faisant l'objet d'une transaction entre un professionnel et un client. Et là, en détail, les conditions précises d'achat et de vente, notamment la nature des produits ou des services vendus, leur quantité et leur prix. Le professionnel a l'obligation d'émettre une facture dès la fin de toute prestation de service ou livraison de commande. Établir une facture est donc une tâche très récurrente pour un professionnel et très gourmande en temps du fait de la quantité des données qu'elle doit comporter. Les mentions obligatoires sur facture. La facture ordinaire هي اللي معروفه. La facture ordinaire هي اللي كدار ما بين entre un professionnel et un client. يعني حنايا عندنا في الدومين entre fournisseur و client اللي كدار واحد كتكون واحد لوبيراسيون entre fournisseur و client كدار واحد الفاكتور. هذيك لا فاكتور كنجيو حنايا كنحددوا فيها هذيك مثلا ديزينياسيون لا ناتور ديال هذيك لوبيراسيون اللي دارت عندنا هي اللي كتسمى لا ديزينياسيون. لو بري ديال هذيك لوبيراسيون الا كان عندنا مثلا مارشونديز كنديروا ديزينياسيون مارشونديز تكون فيها لا كونتيتي. كان عندنا سيرفيس كيكون عاوتاني ان سيرفيس تكون تنحددوا شنو هو السيرفيس اللي دار عندنا ولو بري ديالو. المهم لي كونتيتي هذاك الشيء غنشوفوه من بعد في لا فان دو فيديو ملي غنعطيكم واحد ليكزومبل ديال لا فاكتور ريال كيفاش كتكون. وخاص يكونوا فيها دي مونسيون اوبليغاتوار. هذوك لي مونسيون اوبليغاتوار حتى هما غادي نشوفوهم ابري في لا فاكتور ملي غنحطوا واحد لا فاكتور ريال كيفاش كتكون. غنشوفوا لي مونسيون اوبليغاتوار اللي خصهم يكونوا فاكتور باش نقولوا راه هاد الفاكتور سي اون فاكتور كونفورم او رègles. Deuxième type de facture, c'est la facture d'acompte. La facture d'acompte est le document comptable que vous devez établir lorsque vous recevez des acomptes de la part de vos clients. Un acompte constitue une avance de trésorerie. Il s'agit d'une somme d'argent que le client veut payer à votre demande en amont de votre transaction lorsque vous en convenez. يعني هنا شنو باغي يقصدوا لينا؟ ملي كدار واحد لوبيراسيون ما بين واحد الفورنيسور وواحد الكليون كتصايب واحد لا فاكتور كتسمى فاكتور داكونت. لاكونت مثلا خديت انا واحد الخدمه، خديت واحد الخدمه مع واحد فورنيسور مثلا كنخدم ليه واحد الكليون كنخدم ليه واحد الخدمه عطاني واحد لابارت مثلا خدمت ليه واحد الخدمه ب 10000 درهم عطاني مثلا 3000 درهم. هذيك 3000 درهم سي جوست اون افونس. هذيك لافونس تسمى اكونت. وهاد لاكونت كتكون غير اونتر لونتربريز اي ليطا. مثلا كتاخذ لونتربريز واحد لو بروجي افيك ليطا كتعطيها دي زاكونت. مثلا لو بروجي كيكون على 7 طون ولا 6 ولا هذه كتقص ديك لا سوسيتي متبعه وخدامه عليه حتى تسالي هذيك 6 ولا 7 طون. وشاك موا ولا شاك تريمستر ولا شاك اني تكون تعطيها واحد لاكونت واحد بارتي من هذاك المونطون جلوبال ديال هذاك البروجي. وهذا الشيء كيكون غير ما بين قلنا لا سوسيتي وليطا. لاكونت ما كيتسماش ما بين سوسيتي وسوسيتي بريفي، يعني ما بين ليطا وسوسيتي عاد كنسميو اكونت. فهمنا على هذه النقطه هذه. اش قال لك هنايا لاكونت كونستيتي اون افونس تريزوري. تيقولوا حقاش في لو دومين ملي كتكون مثلا نعطيكم اكزومبل
مثلا ان بيرو ديتود مثلا ديال كونستركسيون ولا ديال لاغريكولتور ولا المهم ديال اي حاجه. ملي كياخذ واحد لو بروجي مع لاطا كتعامل معاه في فورم دي زاكونت اللي كتخلصوا في المونطون كامل. فهمت؟ هذا هو السينيفيكاتيف ديال لا. ندوزو للتروازيام تيب هي لا فاكتور دو ريغولاريزاسيون. La facture de régularisation concerne en général les fournitures d'énergie comme le gaz et l'électricité. Afin d'éviter à votre client de payer des sommes astronomiques d'un coût de la consommation d'énergie que vous lui fournissez, il vous est possible de répartir le paiement de cette consommation de façon mensuelle. La somme payée mois par mois par votre client consiste alors en une estimation de sa consommation à une échelle mensuelle qu'il vous paye en guise d'acompte. هذه باينه اكزامبل غير ديال الموظف ديال الضوء كيتبيع سوفون مونسيو. فهمتي؟ كتجيك الورقه ديال الضوء شاك موا ولا شاك تريمستر ولا شكون شاك موا. المهم هاد الفاكتور هادو اللي تيكونوا من النوع ديال لا غاز لو غاز والالكتريسيتي كيتسموا دي فاكتور دو ريغولاريزاسيون. تكون فيهم واحد الديتاي، يعني ما تكونش لا سوم تخلص كامله، يعني كتجينا سو فورم ديال لا كونسوماسيون اللي درنا في هذاك الموا كتسمى فاكتور دو ريغولاريزاسيون. كاين كاتريام تيب هو la facture de clôture. La facture de clôture met un terme à une période de consommation accrue. Un contrat entre un prestataire ou fournisseur et un client. La facture de clôture vise à ajuster la consommation depuis la dernière facture de régularisation jusqu'à la fin de la consommation. Cette facture intervient en général lors d'un déménagement, lors d'un changement de fournisseur, lors d'une réalisation de contrat, lors de placement d'un compteur à budget. يعني اشنو هاد لا فاكتور دو كلوتور؟ اشنو كدير؟ مثلا ملي كيكون خدام معاك انا في واحد البروجي ولا واحد السيرفيس، ولا مثلا عندي بيني وبينك واحد الترافاي. هذاك الترافاي ملي كيتسالى خصنا ندير واحد لا فاكتور دو كلوتور، يعني هذه هي لا ديرنيير فاكتور اونتر نو في هذاك لو بروجي ولا في هذاك لو سيرفيس. فهمتي؟ كونكو هذيك كتسمى بحال ساليت انا وياك الخدمه. فهمتي؟ باش ندير ان كونطرا دو ريزيلياسيون كندير واحد، ملي كنديرو كونطرا دو ريزيلياسيون كندير واحد فاكتور دو ريزيلياسيون. بحال مثلا انا كنت خدام معاك صالاري، خدام معاك ملي كنسالي معاك خدمه صافي تندير واحد لاتر ديميسيون وكناخذ واحد سولدو تشوكونت مع داك السيد اللي خدام عنده. نقدروا هذا ناخذو كوم اكزومبل. فهمتي باللي راه هذاك سولدو تشوكونت تعني باللي ان الخدمه دي بيني وبينك سالات والمستحقات ديالو. فهمتوا؟ يعني هذا ان بشي اكزومبل على الفاكتور دو كلوتور. نشوفوا عاوتاني لا فاكتور دو ريكتيفيكاسيون، يعني تسمى لا فاكتور ريكتيفيكاتيف. هاد لا فاكتور ريكتيفيكاتيف باش ما نقراوش الديفينيسيون ديالها اشنو تيقول لك ان اي اوبيراسيون دارت لا سوسيتي خصنا دير لنا واحد لا فاكتور، يعني واحد جوستيف على هذيك لوبيراسيون اللي دارت. انا درت واحد لا فاكتور من بعد عاد عرفت بلي درت واحد ليرول في هذيك لا فاكتور. انا من عند لا لو ما من حقكش تانولي هذيك لا فاكتور، يعني تحيدها، كتخليها كتزيد فاكتور اللي كتسمى مثلا حنايا كنعرفوها بلا فاكتور افوار. فهمتي؟ مثلا دارت عندك واحد لوبيراسيون مثلا شي شي حاجه ولا كان عندك واحد ليرول ولا هذه كدير واحد لا فاكتور افوار. هذيك الفاكتور افوار خاصك تمونسيوني هاد لا فاكتور افوار راه ليي على فاكتور تيل، هذيك لا فاكتور الاولى اللي انت خطاتي فيها. فهمتي؟ كون كوا كتبين باللي هذيك مثلا في الكونطابيليزاسيون غدوز الفاكتور الاولى وغدير لها انويلي، يعني غادي تقلب لي كروتور، لا تقلب لي كروتور غادي تانويلي هذيك الاولى، يعني غتبقى باينه عندك راه في الباساسيون ديال لي كروتور انت دوزتيها، ولكن كتانويلي كتحيد كتخرج من عندي وكنصححها بلا فاكتور افوار، فاكتور جديد. فهمنا على هذيك كتسمى لا فاكتور ريكتيفيكاتيف ولا لا فاكتور دانيلاسيون. وكاينه الاخرى هي لا فاكتور بروفورما. قال لك لا فاكتور بروفورما est un document commercial. Il constitue une sorte de devis provisoire qui n'a cependant aucune valeur comptable ou légale. ركزوا على هذه النقطة هذه. Il s'agit d'un document purement informatif qui constitue un support pour présenter précisément les futures conditions de livraison de biens, de prestations demandées. Il s'agit de proposer a priori les éléments peuvent par la suite être modifiés. Une facture définitive pourra ensuite être établie si fournisseur et client parvient à un accord. La facture proforma permet donc une certaine flexibilité ou latitude d'ajustement dans la définition de l'accord, contrairement à la facture ordinaire qui est un document définitif et qui recueille les protocoles précis pour pouvoir être modifié. Je قال لك لا فاكتور بروفورما هي واحد لا فاكتور كيديرها الكليون الفورنيسور، كتكون غير تقريبا بحال الدوفي بروفيزوار. يعني مثلا انا تنقول لك مثلا راه ندير انا وياك واحد لوبيراسيون، مثلا بناخذ من عندك مثلا 50 بي سي و 30 سوري و 40 مثلا كلافي باغ اكزومبل. نتايا كتصيفط
ليا واحد اللعيبه تما فاكتور بروفورما شنو شكون ندير فيه، شكون نديطاي فيها. ها البيسي اللي عندي، ها الثمن ديالهم، ها البري ديالهم، ها لا كونتيتي، ها لا كونتيتي ديال لي سوري، ها البري ديالهم، ها الكونتيتي ديال كلافي، ها البري ديالهم. كتصيفطها ليا كنشوف انا هذيك لا فاكتور كنقول لك واش سي داكور او نو. فهمتي هنايا علاش قال لك ما عندهاش شي فالور كونطابل او ليغال، بقاش غير هذيك كنبغي نبين لك غير شنو عندي انا في لاكتيفيتي ديالي وفي البري ديال مثلا نهضروا على البيسي. لي بري ديال البيسي عندي شحال كيسواو، الكونتيتي شحال كتسوى. انت الا عطيتيني لاكور كنحول هذيك فاكتور بروفورما لفاكتور اوردينير. الفاكتور اوردينير ملي كنحولها فاكتور اوردينير راه صافي تحسبات هذيك باللي راه فاكتور ديفينيتيف، يعني خصني كوم كوا راه نكونطابيليزيها. فهمتي مشات عند الكليون. اما الفاكتور بروفورما غير غتكون غير بروفيزوار. فهمتي حتى تعطيني نتايا لاكور كوم كوا باللي راه هذاك الشيء اللي قلتي لي نتايا راه جوست اوكي عليه وباللي انا تقبلته. دونك صافي هنايا كنحبسو. هنا كدير لي فاكتور ديفينيتيف ديمونسيون ليغال. نرجعوا دابا ليمونسيون ليغال، غنشوفوا واحد لا فاكتور هي غير الا شفتوا معايا الفاكتور فيها الشكل ديالها كيكون لونتيت الفوق. لونتيت كدير فيه اللوغو ديال لا سوسيتي وشنو لاكتيفيتي ديالها. في اللونتيت ديال الباج كنجيو كنديروا لا دات. انت هاد لا دات وهاد الشيء هذا تقدر تحطو فين بغيتي، غير انا حطيته هنايا كونكوا بنوريك غير لا فورم ديال لا فاكتور كيفاش كتكون. كنديروا دات فاكتور كنجيو لهاد لابارتي هادي، البارتي اللي فيها اي سي او كتكون هنايا لو نون دو كليون ولي سي او دو كليون. غاش لا لوا 2019 لي سي او سي اون مونسيون اوبليغاتوار، يعني اي فاكتور خديتيها ولا صايبتيها، يعني خديتيها من فورنيسور ولا صايبتيها لان كليون خاص يكون فيها لي سي او ديالك ولي سي او ديالو. تفهمنا على هذا؟ يعني نيمبورط كا فاكتور ضروري لي سي او يكون فيه. بون فينال هنايا كنديروا هنايا نيميرو دو فاكتور. واحد الحاجه نتفقوا عليها لي نيميرو دو فاكتور دو فونت. كنهضر على فاكتور دو فونت. اللي كنصايب واحد الفاكتور ردوا البال ديما لي سيكونس نيميريك. يعني اي فاكتور صايبتها مثلا ترقمها 1 ثاني خصها تجي 2 3 4 5 باش كندير 1 3 9 خاص يكون عندنا واحد سيكونس نيميريك اللي هي غاديه بالترتيب. يعني ما نقصش شي فاكتور شي رقم وما نزيدش شي رقم، هذاك الشيء بالترتيب. كنجيو من بعد لا ديزينياسيون هي اشنو. مثلا انت درتي لي سيرفيس، هو السيرفيس اللي درتيه كتحط هنايا. درتي لي مثلا بعتي لي شي حاجه كتحطها هنايا. ملي كيكون سيرفيس راه يا اما كنتفاهم مثلا ما ندير لك انا واحد سيرفيس كتكون كونتيتي يا اما باغ جور ولا باغ اور ولا باغ. اللي كنحط هنايا كونتيتي باغ اور. مثلا كنقول هنايا كونتيتي هنا كونتيتي غندير باغ اور، غنزيد تحت منها باغ اور وغنحط هنايا شحال ديال السوايع وشحال خدمت لك كل ساعه والبري توتال. فهمتي هنا انا درت اكزومبل ديال باغ اور. قدرت دير باغ جور تقدر دير مثلا باغ موا. فهمتي يعني انت كتشوف اشنا هي السيرفيس اللي حددتي ليا انت شنو تفهمنا عليه. ولا تقدر تكون فورفي. هذيك فورفي يعني انت ما كتجي انا وياك كنبغي ندير لك واحد السيرفيس كنقول لك مثلا هذا السيرفيس غادي نديرو لك بالقده والقده، ماشي شغلك انت في لي جو ولا في السوايع ولا في شحال من شهر غتاخذ ليا ولا انت ما تعرف هذاك السيرفيس غنديرو لك كنتفاهموا عليه جلوبالمون. كتجي هنايا كيكون لورطاك كتكون تفيه كيكون تي تي سي. كاينين دي زوبيراسيون ولا شي حوايج كيكونوا اكزونيري، يعني غدير غير داك تي تي سي غدير لورطاكس و تي تي سي ما تكونش تفيه. هنايا كنديروا اريتي لا بريزونس فاكتور تنكتبوا المونطون. كنجيو هنايا هنايا كنكتبوه اون لتر. علاش؟ حقاش بارفو انت كتكتب لو مونطون تقدر تكتبو غلط ولكن اون لتر كتبو صحيح. فهمتي يعني ملي باش كوم كوا كتبقى هذيك كتحميك شويه. حقاش بارفو تقدر دير انت هنا دير مثلا 214 دير 213 ولكن انت هنايا راه كاتب 214. يعني انت هنا غير كانت ايرور في لو طاباج. يعني ملي غنكتب هنايا 200 اوليو باش كتب 214 كتبتو 213 ولكن اون لتر راه كاتبها صحيح. حنايا كتجيو هنايا كنجيو السيناتور والكاش وكنجيو البيد باج. البيد باج اش يكون فيه الار سي. تقدر دير فيه الار سي ايدونتيفيون فيسكال لي سي او ديالك نتايا مثلا لافيلياسيون لا تاكس بروفيسيونيل تدير لادريس عاوتاني. فهمتي يعني هاد الحوايج هما اللي تكونوا هذه هي لو فورم يعني لا فورم ديال لا فاكتور. تقدر عاوتاني كتلقى مثلا دوك سوسيتي كيديروا مثلا لا ريفيرونس ديال الكليون. حقاش مثلا شي كليون كيتعامل معاهم بزاف كونوا دايرين ليه واحد ريفيرونس كتلقى مثلا ريفيرونس ديال الكليون ريفيرونس ديال لا فاكتور. فهمتي يعني مثلا اون جينيرال لا فاكتور كتكون هنا كاينين غير دير شي حوايج اللي تيكونوا سبيسيال ولا كيزيدوهم دي سوسيتي تقدر تزيدهم حتى نتايا هنا. المهم اون جينيرال خصك تركز على الحوايج اللي سون دو مونسيون اوبليغاتوار. هو خص يكون عندك لي سي او ديالك وديال الفي ضروري يكون. والنيميرو دو فاكتور ما تنقصش شي رقم وما تزيدش شي رقم. خص داكشي يمشي بالترتيب. ونتاكد من لي مونطون والسيناتور والكاشي ضروري. شي سيناتور بعد السيناتور والكاشي. المهم اون جينيرال هادشي اللي كيكون لا فاكتور. المهم هذا هو الفيديو ديالنا. ما تنساوش ديروا جيم بارطاجيو الفيديو مع صحابك وتهلاو وتسناوني ان شاء الله في الفيديو المجي.